لما تتوقع أنه الموضوع مؤامرة، أبدا، أكبر من كذا بكثير. نتكلم على اقتصاد تقني قاعدة تتحارب عليه دول وشركات داخل نفس الدول. وأيضا بالتأكيد هتكلم على هواوي والبراءات اللي يمكن فيها تنافس سامسونج بشيء لسه سامسونج ما جابته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم. أبدأها أول شيء بنفس الأخبار حقت هواوي. وهواوي داخلة على مجال الجوالات اللي تنطوي بطريقة مختلفة. تعرفوا أنه طلعوا لنا الميت إكس والميت إكس إس، الشاشة اللي تنطوي ولكن من الخارج، على عكس المنظور اللي تشوفه سامسونج. والجوال المفروض أنه شاشته تنطوي من الداخل وفي شاشة مساعدة خارجية كبيرة. شفنا هذا الأمر أيضا من سامسونج على الفولد زي 2 النسخة الجديدة من الفولد. الحين في تصاميم تؤكد أن هواوي شغالة على نفس هذا المبدأ، بل أيضا نفس هذا المبدأ بإضافة قلم. يعني نتكلم على نوت وفولد مع بعض. هذا الشيء اللي كنت أصلا متوقعه من سامسونج، ولكن يمكن ما نشوفه إلا السنة الجاية أو اللي بعدها. ولكن هواوي يمكن تسبق وبرضه تجيب لنا هذه التقنية. نتكلم على 5 كاميرات تكون موجودة في نفس الجهاز، كاميرتين تستخدم من الجهة الأمامية و3 كاميرات من الجهة الخلفية اللي هي أصلا الجهة اللي تنفك في الانطواء. فموضوع غريب. لحظة، لو شفنا التصميم ودققنا فيه أكثر حنلاحظ أنه الزاوية السميكة اللي استخدمت في الميت إكس هي نفسها اللي هتستخدم في هذا الجوال مهما كان اسمه من هواوي. فالمنافسة من هواوي على كل الشركات اللي تصمم ابتكارات وابداع واضح أنها في أشدها، سواء جت خدمات جوجل ولا ما جت. أجهزة الميت الجديدة يمكن تكون ماشية على نفس وتيرة البي 40 من ناحية المعالجات، فتحصل على معالجات الكيرن، وأيضا من ناحية قدرات خدمات جوجل. فالمعالجات اللي حتكون موجودة في نفس جوال الميت 40 الجديد متوقع يكون الكيرن، فما هيحصل على معالجات كوالكوم اللي المفروض تنتقل لها الشركة بشكل عاجل لأحد محاولات إنقاذ وجودهم في الولايات المتحدة الأمريكية. أصلا لو تكلمنا على وجودهم في الولايات المتحدة الأمريكية في عواقب جدا كثيرة، وفي الحرب التقنية اللي بتكلم لكم عليها في الحلقة، ويبغى لكم تشوفها من منظور كبير. ترى الموضوع أكبر مما نتوقع. فالمنظور حق الحرب التقنية اللي قاعدة تصير من هواوي على منافسينها، والرضوخ اللي قاعدة تنزل فيها هواوي على المعالجات، يمكن ما تكون أبدا على تصورنا. فإحنا فكرنا أنه يمكن تيجي معالجات كوالكوم على الميت، وبالتالي الميت يتوفر عالميا ويحصل على خدمات جوجل. هالأمر ألاقيه مستبعد. إلى الحين العناد اللي موجود في الصين مستمر، فنلاقي أنه معالجات كيرن ما زالت تستخدمها هواوي. وأيضا الشركة الأساسية اللي هي TSMC اللي تسوي هالمعالجات يمكن تمنع من تزويد المعالجات للشركة حقت هواوي. الموضوع صاير معقد، وكله بهدف الحرب التقنية الاقتصادية على الصين. الحين اوكي، شوف، مع الحلقه بيجيكم اشياء مره تحمس. فاول شيء لو تكلمنا عن المعالجات وضبطه الميت، مستحيل السنه هذه تضبط حاجه من منظوري الشخصي، رغم انه جوال الميت حيجي بقدرات جدا ممتازه، ومتشوق لهذه التجربه، ومتشوق انه تنفرج الامور عليهم ويكون شيء جدا خرافي. ولكن لو جينا للواقع، تيك توك قاعد يواجه مشاكل، وي شات قاعد يواجه مشاكل، شركات الصينيه في امريكا تواجه مشاكل. ليش هذا كله؟ الحين لو تكلمنا عن الخصوصية اللي موجودة في تطبيق التيك توك، وإنه نفس التطبيق ينتهك خصوصية المستخدمين بشكل جدا كبير. لحظة، كيف ينتهك خصوصية المستخدمين ولم يتم إزالته من متاجر التطبيقات الأمريكية اللي هي جوجل بلاي والآي أو إس ستور؟ فإذا موجود عندكم متجرين، أكبر متجرين تطبيقات في العالم، هذول المتجرين في الولايات المتحدة الأمريكية وخاضعين لقوانين جدا صارمة من ناحية الخصوصية، كيف الولايات المتحدة الأمريكية تتهم نفس شركة دانس بايت حقت تيك توك أو بايت دانس، نفس حقت تيك توك، بأنهم ينتهكوا الخصوصية وموجود المتاجر وفيها تطبيقات في الولايات المتحدة الأمريكية؟ في شيء غلط، صح؟ عشان كذا الموضوع اقتصادي تقني بحت. فاللي يكون عنده أفضل التطبيقات حقت التواصل الاجتماعي وأفضل التقنيات زي ال 5G وغيرها وأفضل الأجهزة الذكية هو اللي بيحصل على حصة اقتصادية أكبر من الحين ورايح المستقبل، أكثر وأكثر وأكثر. وهذا الشيء اللي أكيد هيخلي الولايات المتحدة الأمريكية خايفة على اقتصادها التقني اللي عرفت فيه من سنوات جدا كثيرة. منطقي ولا لا؟ فإذا لازم يصير في حرب. هذه الحرب مناوشاتها أو مناوشات الحرب نهايتها يصير
الاتفاقيات ما بين الاثنين، ما بين الصين والولايات المتحدة الأمريكية، ونعرف انه الامور استتبت بتوازي ما بينهم، انت استغني عن كذا وانا اخذ كذا، انت ضبط كذا وانا اخذ كذا، فيتقاسموا الحصة بشكل جدا صحيح. الجوالات قاعدة توصل لقدرات جدا عالية، قدرت توصل لكفاءة تصنيعية، استخدام وتقنيات بشكل جدا عالي. فأكيد أمريكا خايف على التقنيات اللي عندها ولازم تضبط أمورها. وهذا الأمر أيضا حيبان عندنا مو بدائرة أمريكا، بالدائرة الأصغر بشركة أبل في الحلقة، فلا يفوتكم. جوجل عطت أقصر عمر تقني لجوال في تاريخها، فالبيكسل 4 خلاص المفروض أنه يوقف إنتاجه وأيضا بيعه رسميا من جوجل، فحيتم بيعه من وسائل أخرى، ونتكلم على البيكسل 4 والبيكسل 4 إكسل. ليش سويت جوجل كذا؟ لأن الظاهر مهتمين في البيكسل 4A اللي هو النسخة الاقتصادية، ومهتمين بالنسخة القادمة من البيكسل 5 اللي يمكن يحصل على تقنيات ال 5G وأشياء إضافية من جوجل. ما حد قاعد ينكر أنه عدم وجود جوجل بشكل رسمي خارج الولايات المتحدة الأمريكية بشكل مكثف، يعني بريطانيا موجودة بس مو بشكل مكثف، فعدم وجودهم بشكل مكثف قاعد يأثر بشكل جدا كبير على مبيعاتهم وعلى اهتمامهم أيضا بنفس الأجهزة. هم مركزين على الخدمات من يومهم، فاحتمالية نقدر نقول أنه البيكسل 5 يجي قريبا. أقصر عمر كان من أكتوبر العام الماضي للحين أنه الجوال يطلع وما يكمل سنة وخلاص يعتبر شبه أنه انعدم. فاستثماري حتى في البيكسل 4 إكسل هذا استثمار رايح رغم اللون يجنن. شوف انتقل الحين للمنافسة الاقتصادية داخل أمريكا، ومايكروسوفت وأبل ومعاهم من كوريا سامسونج. لاحظنا في المؤتمر الأخير سامسونج تكلمت عن شراكتها مع مايكروسوفت والتعاون في منصة الكلاود إكس اللي حتيجي لأول مرة على نفس النوت 20 ألترا، وحتبدأ ب15 سبتمبر بالتوفر مع أكثر من 100 لعبة. 100 لعبة نتكلم على كأنك إكس بوكس موجود في جوالك، فأنت إذا اتصالك مرة خرافي حق الإنترنت تقدر تلعب سحابيا ألعاب الإكس بوكس على اشتراك الإكس بوكس حقك على نفس النوت 20 ألترا، وهذا شيء ممتاز. أبل تقول أنه هالأمر ينتهك قوانين متجرها، وأنه هذا الشيء يمكن ما تسمح فيه ولن تسمح فيه على متاجرها. أي لعبة وأي تطبيق يتم وضعه في نفس متجر التطبيقات iOS لابد أنه يخضع لكامل الشروط والأحكام والاختبارات حقت أبل، واللي هي تعتبر شيء منطقي. ولكن منصة بث ألعاب من شركة رسمية تنطبق عليها نفس هالموضوع، كيف ينطبق عليها؟ ما عندكم أبل أركيد موجودة على نفس منصة أبل، فكيف هم يجيبوا شيء منافس مع أسماء أفضل في المنافسة؟ فنعرف أنه المبدأ الاقتصادي داخل الولايات المتحدة الأمريكية، المبدأ الاقتصادي التقني موجود بين الشركات وأيضا موجود بين الدول، وهذا شيء جدا طبيعي. كل شركة تبغى تعيش، كل شركة تبغى تربح، كل شركة تبغى تكبر وتتوسع بأعمالها وخايفة على نفسها من المنافسين. فالخدمة يمكن تيجي في 15 سبتمبر، ما أدري إذا رسميا بتيجي المملكة العربية السعودية، متشائم من هالأمر، ما أتوقع تيجي، ولكن إلا ما يكون عن طريق ال VPN والأشياء نقدر نسويها، مما يعني أن قدرة الاتصال ما حتكون كويسة إذا استخدمنا فيبن، وبالتالي حنلاقي أنه الألعاب أو كتجربة مو حلوة. نستنى نسافر برا أساسا نجربها ونعطيكم التجربة بإذن واحد أحد زي باقي التقنيات اللي قاعدين نجربها. وخبر لازم أذكره أنه تيك توك ومايكروسوفت الاثنين قاعدين في مناقشات مع نفس الشركة الأم لتيك توك علشان يستحوذوا عليه، يا إما استحواذ عالمي خارج الصين، فخارج الصين يصير مملوك من شركة، داخل الصين شركة ثانية، أو أنه بعض الفئات حقت التطبيق يصير مملوكة خارج الولايات المتحدة الأمريكية، أو آسف خارج الصين من أحد الشركات الاثنين، يا مايكروسوفت يا تويتر. وبالتالي إذا مايكروسوفت أخذت تيك توك يمكن تيك توك يموت زي ما صار في نوكيا، شهرتها العالمية انكمشت بشكل جدا كبير، ما ماتت انكمشت، بعدين رجعت شركة صينية تحاول تحيي نوكيا من جديد اللي هو HMD البيت الجديد نوكيا. ولو أخذتها تويتر يمكن بالفعل تويتر ضبط أمور نفس ريلز، اسمها ريلز ولا فيدز، تتوسع من خلالها من تويتر ومن مبدأ التغريدات فقط، بل أنه يصير في محتوى مرئي موجود على تويتر. ننتظر ونشوف. ونهاية الحلقة كل حلقة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك، وأشوفكم على ألف خير بإذن واحد أحد. ولا يفوتكم تشوفوا الفيديو اللي سويته للنسخة الخاصة من نفس جوال النوت 20 ألترا اللي سويت لها أنبوكسن، وكانت شيء جدا جميل كتجربة.